خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقيني، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني فهو يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. ربي هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعلني لسان صدق في الآخرين، واجعلني بالورثة جنة النعيم، واغفر لأبي إنه كان من الضالين، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صلى الله الله يعافيهم، الله يجبر عظمهم، الله يسلي أي شيء، الله يجبر عظمهم، الله يكشف غرامهم، الله يهدي، الله ينزل رحمته عليهم، الله يهدي على القرآن، كل حرف يشهد الله، الله ينزل عليه أي شيء، الله يشفيهم، الله يسلي الأمور، يعلم الحريات، الله يجعل القرآن العلم والعمل، الله يجبر عظمهم، الله يكشف غرامهم، وآخر دعوانا.